ما ينتهي ببطء لا يعود أبدا. فلنبتعد عن التواريخ والأيام ولنفترق كما يتأكل قالب الصابون، يوما بعد يوم بلا صخب أو ضجيج. ننتهي كما تنتهي الدوارة المراوغة المتناثرة فقاعة وراء أخرى بلا أثر أو ذكرى. ندور وندور فنزداد نحولا حتى نتلاشى. ننتهي بلا متى أو كيف، لا أحد يهتم، لا أحد يتذكر متى اختفى قلب الصابون.